في السماء كزي العرب أعطنا حزنك في خيرنا واغفر لنا ذنوبنا وخطايانا كما نحن نغفر لمن أخطأ وأساء إلينا ولا تدخلنا في التجاري لكن نجينا من الشرير لأن لك الملك والقوة والمجد إلى أبد الآمنين آمين. صلي لأجلنا نحن خطاء الآن وفي ساعة موتنا آمين. ونرك الفريق لي لهم برحمة الله والسلام آمين.